والله العظيم الى العجب ديال العجاب، العافية شاعله في الجزائر والهضره على المغرب. وراه تا حنا عندنا عافيتنا الاخ، حنا كنطفيوها وساكتين، حنا عندنا باش نطفيو. وكيتكم نتوما اديوها في سوق ريوسكم المغاربة. انا غنوريكم شي وحدين هما صنفين. الجزائر عندها 15 ولا طائره تاع كنادير، المروك ما عندهمش ميكرو سكريه من عند اسبانيا. الدولة الوحيدة اللي راهي شاريه بالدراهم، شاريه الكنادير وعندها طائرات اطفاء الحريق هي الجزائر. هذا الصنف الاول كيمثلو حفيد العاهره بونيف. ياك بونيف، حنا ما عندناش الكنادير، انتوما عندكم 15. واسمع لولد بلادك اش غيقول لك ذاك المخليل. كنادير هي كنديه، وكما اشرت لي قبل الحلقة الشركة كنادير بومباردي الكمية المصنوعة لحد الان 95 طائره، طورت من كنادير CL كما ذكرت 215، دخلت الخدمة اول مرة في 1994. اعطيني نقول لك عزيزي الدول التي تمتلك هذا النوع من الطائرات اللي هي اكثر طائره efficace في الاخر. اولا كندا تمتلك اربعة ديال نحكيها بالجزائري 64 طيارة. كرواتيا عندها 6 طائرات، فرنسا عندها 12 طيارة، اليونان عندها 18 طائره، ايطاليا عندها 19 طائره، كوريا الجنوبية عندها طائره واحدة، ماليزيا عندها زوج طيارات، المغرب عنده 8 طائرات. شفتوا الصنف الثاني اللي كيمثلوا هاد ولد الكلبة ملي كيذكر الدول اللي عندها الكنادير ديال الاطفاء الحريق وخلى المغرب هي الاخرى. وباش تعرف حماره ديال بوه السم اللي واكلو في القلب. دابا شوفوا بونيف اش غيعاود يقول ملي سمع لذاك المخليل صحح. الدولة صحوا لي المعلومة، قالوا لي مصطفى علاه تسخط فينا؟ ها احنا عندنا 18 طيارة، على سخطتهم ودرتهم 15 وثلاثة هذوك وين راحوا؟ قالوا لي عندنا 18 طائره من نوع BE 200 ولا B 200. ما بقاتش دابا عندنا 15 كنادير. من صح ليك المخليل ديال الصنف الثاني ملي سمعتي ليه وقلتي الدولة صحات لي، انت مالك؟ حتى الوزير الاول صح لك الدولة، حتى رئيس المخابرات صح لك الدولة، انت راك بونيف راه طحان، راك كدوخ دوك الدراوي ديال الجزائر والجزائر، وراه ما عندكم لا كنادير لا BE شعيبه، جوج طيارات ديال روسيا اللي عندكم باش كتعديو. راه النظام ديالكم راه ما بغاكمش تطفاو، ما بغاش يطفي العافية، تا هو علاش غيطفيها؟ هو اللي كيشعلها، وراه باغيكم عاد تحرقوا. ودابا غنشوفوا هذا الصنف الثاني اش غيقول ثاني من داك السم اللي فيه. المغرب 8 طائرات، مستحيل يكون عنده 8 طائرات، او بزاف من طائرات، طيارة زوج OK، 8 طائرات كنادير من SL 415، يعني فرنسا عندها 12 طائره والمغرب عنده 8 طائرات. نظن كاينه مشكلة هذه، مستحيل المغرب يكون كيف احنا ما عندناش طائرات والمغرب عنده 8 طائرات. اي عندو 8 وانتم ما عندكمش وما تكسبوهاش لغاية واحدة، هو ان النظام ديالكم الهدف ديالو يحرقكم كاملين، ما يخلي فيكم حتى واحد.